فما مثل تونسي اسمه ويني وذنك قال له هيا وبابا عليك يا بابا. علاش قال له هيا؟ انت علاش عملها له بال façon هذاك؟ حسب رايي انت تعرف ايش الحكاية هذه. باهي، نرجع بكم العام 1987، اي مش 97، اموري حاب نختار رقم نحب عليه انا. كان فما واحد سيد كبير، راجل كبير فاضل، دعوا له بالرحمة الناس الكل، اسمه عم الصادق. عم الصادق هذايا عملت له ساندويتش كسكروت، هذاك كسكروت قبل كان اسمه كسكروت ملاوي خد حنيفه، فهمتوا؟ كسكروت ملاوي، وياكل في كسكروت الملاوي هكايا. تعدى وليد صغير تو كبر ولا كبير على الاخر السيد هذايا، قال عم الصادق، عم الصادق، قال له وين وذنيك؟ قال له هاي. عمل هكا. علاش قال له هكا حسب رايك انت؟ على خاطر في يدي كسكروت، على ما وروش وذني هذيا، خاطر وذني هذي ما يسمعش بها، du coup حب يوريها هذيا، ما تدخلكش فيه انت. والمثل هذايا خويا جاونا بيه على الاخر. سلام، voilà سهل العملية. كان تحبوا اي مثل واحد اخر نفسره لكم اكتبوا لي في الكومنتات وانا نفسر لكم المثل بالضبط بالضبط. طلع لك commentaire للسماء ناس سقف وترجم لك ونصلح لك. هاي السلام عليكم.